السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. شكرا لكم على التعاليق ديالكم وعلى اللايكات ديالكم. ما تنسونيش حتى في هذا الفيديو بشي تعليق وباللايكات، واللي ما مشتركش يشترك في القناة. المهم البنات، اليوم غادي نشارك معكم هذا الموديل اللي غادي نحط لكم هنايا، يعني طلبته مني واحد السيدة وغادي نشاركو معكم. المهم نبداو على بركة الله. هنا عندي البنات جوج وربع ديال الثوب. بالنسبة لهاد الثوب البنات، هذا قطيفة، يعني النوع ديالها الرقيق. شوف بنات، نشوف شوف كيفاش دايرة ومطلوقه طايحة. المهم البنات، بالنسبة للثوب عندي جوج وربع ديال الثوب. العرض اللي فيه هو فيه متر وستين ديال العرض. صافي، هنا غنطويها على جوج من جهة العرض. بنات العرض ديال الثوب غنطوي على جوج، من بعد غنطوي على ربعة، يعني على هذا الشكل هذا البنات. بالنسبة لهاد الثوب البنات، يعني ما كي على حساب العرض ديالو، واخا هكاك ما كيتيريش بزاف. يعني يقدر مثلا الا كانت شي وحده غليظة بزاف تقدر تفصلو على التنكيس، يعني على العرض ديالو، ولكن من الاحسن تفصلو بحال ما هكا على هذا الاتجاه. المهم كيعطي 40 سنتيم في الجلال. اما اللي اضطرت بانها تفصلو بالتنكيس راه تقدر البنات، المهم حيت ما كيتيريش بزاف على العرض، تقدر التواب اللي كيكونوا كيتيريو من الاحسن ما كيتفصلوش بالتنكيس، بحال الموبرا ولا شي توب بيزو بيزو ولا إلاس. المهم الحاجة اللي كتيري ديما ما كتفصلوهاش بالتنكيس. صافي، هنا غنبدا دابا المقاسات ديالي، نحاول نبين لكم. غنبدا من التحت من هنا، نقرب هنا. صافي، هنا غنبدا نحط المقاسات. انا هنا حيت الثوب البنات ديما ردوا البال اللي يكون الثوب عوج ولا شي حاجة، كتحاولوا تراسيو تقادوا ال tracé ديالكم بحال ما هكا. صافي، هنا غنبدا المقاسات ديالي. عندي الكتفين 40 سنتيم، النص هي 20 سنتيم زائد سنتيم الخياطة، غنهبطو ب3 سنتيم. دورة العنق 8 سنتيم، ونهبطو هنا بجوج نديرو الدورة. صافي، هنا غنهبط راسي ديالي بحال ما هكا، غنجي هنا غنهبط بنفس عبارة الكتف 20 سنتيم، وناخذ عليها عبارة الصدر عندي 29 سنتيم. صافي، هنا خصنا نتاكدوا من العبار هنا 20 سنتيم، هاي هنا البنات باش تهبط. شتو باش يهبط ليا الخط مقاد. الا جيت نديرها عشوائي، انا درت غير عشوائي، شوف فين هرب ليا الخط. يعني هنا 20 سنتيم ها هو الخط باش يهبط لكم مقاد. ضروري تراسيو هاد البلاصة النصف ديال هنا، تعاودوا تراسيو في نفس العبار ديال الكتف. هنا 3 سنتيم، نجيبها بشكل دائري ونجيبها بشكل دائري. صافي، هنا غادي نهبط بواحد 5 سنتيم، كندخل هنا بجوج سنتيم، يعني هنا درت 29 هنا 27. كما شفتوا هبطت ب5 سنتيم. هاد 5 سنتيم غنخرج هنايا تقريبا باش على حساب العبار اللي بغيتو نتوما ديال البليات. بغيتو العرض بزاف فغتخليو هذاك الثوب كامل وتخرجوا عندكم. المهم انا راه غادي نزيد غير في الضوبه والظهر غنحيد منه الملاقيه، غنزيد 9 سنتيم. شفتوا البنات 9 سنتيم هنا. صافي، هكا غيخرج ليا تراسيه. هنا هذه هي التراسيه ديالي. صافي، هنا غادي ناخذ العبار الطول، يعني بالنسبة للطول عندي متر وثمانية وعشرين. ديما عبار الطول البنات من تكون عندكم القطعة ديما نزيدوا عليه عبارة الخياطة في الطول. ملي تبغيو تشدوا الطول ديالكم شدوا الطول وزيدوا عليه عبارة الخياطة اللي غيتكال لكم من هنا ومن هنا، يعني بحال هنا 1 سنتيم ونصف، بحال واحد 3 سنتيم عادة من غير عبارة التكفيفه اللي غديروا لتحت. انا عندي متر وثمانية وعشرين، غنزيد عليها. 3 سنتيم ديال هنا هي 1.31 متر. عاد غنخلي عبار التكفيفه 1.31 متر. هاي البنات 1.31 متر هنا، هاي فين تراسيتها. عاد غنخلي عبارة التكفيفه على حساب انا اللي بغيت، 5 سنتيم ولا 6 سنتيم بحال ما هكا، عبارة ال tracé ديالي وعبارة التكفيفه. هنا كنطلع بواحد 3، حيت ما عنديش العرض بزاف البنات، يعني بواحد 3 سنتيم كاع، 2.5، حيت ملي كيكون عندنا العرض بزاف في الجلال هكا كنطلعو اكثر. صافي البنات، دابا هاد ال tracé اللي كانت هابطة من جهة الصدر كنهبطوها، يعني هنا ما نحتاجش نطراسي. نحاول ما ناكلش هنا في هاد الجناب بحيث ما عنديش العرض، يعني ما غاديش غنوصل هنا وكنخرج à zéro. وبالنسبة للحوض وداكشي راه انا مع زايدة الزيادة ديال البليات، يعني راه الحوض راه وافي عندي، ما نحتاجش نطراسيهم حتى للظهر. يعني اللي بغى يدير القطعة في الامام وفي الظهر راه غيقطع بحال ما هكا، صافي غيقطعهم بجوج، يقرا الامام والظهر. اما انا غادي ندير ال pli غير الامام وغنخلي الظهر. صافي كما شفتوا بهذه الطريقة هذه قطعت. هنا دابا غادي نحيد الظهر، صافي البنات هذه هي الضوفه ديالنا، غادي نقطعها من هنا. غندخل هنا ب2 سنتيم، ديما ما كندخلوش في الكتفين البنات. صافي هنا غنهبط ب9 سنتيم، نجيبها بشكل ماشي دائري ولكن مقوسة البنات. صافي هنا البنات غادي تحل تركب فيها الباندا ديال الصداف. صافي بحال هكا كما شفتوا الضوفه تراسيتها. المهم البنات هنا غادي نتراسي معكم tracé ديال البليات. هنا هذيك البلاصة مسدودة ديال الامام، يعني هنا هذه هي التلاقيه ديالنا. حتى كنت غنحيد ولكن تفكرت نتراسيها معكم. شوف البنات هذه هي البلاصة المسدوده وهنا المحلوله. البنات غنجي للبلاصه المسدوده هنا وغادي نتراسي تقريبا 8 سنتيم، يعني هذا العرض البعد ما بين ال pli اللي هنا وال pli اللي هنا، حيت 8 سنتيم هنا و 8 سنتيم هنا هي 16 سنتيم. المهم 8 سنتيم غنعبر. بالنسبة للعبار اللي انا خليت هنا في الزيادة هي 9 سنتيم، هذيك 9 سنتيم نتوما خليتو 12 غتقسموها على جوج، خليتو 9 غتقسموها على جوج، خليتو 10 غتقسموها على جوج، خليتو 8 غتقسموها على جوج. يعني العبار اللي عطاكم على جوج غادي نطبقوه هنايا في هذا العبار هذا. انا خليت 9 سنتيم، يعني العبار النص ديالها هي 4.5، يعني درت 8 سنتيم هنا، من هنا لهنا غندير 4.5. غنجي عاوتاني من هاد البلاصة لهنا، يعني غندير واحد l'espace ما بين هاد البلية وهاد البلية، غندير 8 سنتيم، 7 سنتيم على حساب. غندير 7 سنتيم باش ما يجيوش بعاد بزاف على بعضياتهم، في نفس الوقت يقربوا ليا هنا شوية الحزام. هنا عاوتاني عندي 4.5، يعني هاد البلاصة 4.5 وهاد البلاصة 4.5، هاد 4.5 هما اللي غيجيو البليات شي بحال هكا. يعني غتجي البلية هنا وغادي تجي البلية هنا. صافي غنلاقيو مع هادي. شفتوا العبار غيعطيني هو هذاك نفس العبار بحال هكا. دابا ملي تراسيتها هكا غنضربها شوية، غنكرانيها بالمقص باش تراسي ليا الجهة الثانية غير شوية البنات. صافي هكا غتراسي لي الجوية بجوج. هنا دابا غادي نحيد الدوفا وغادي ناخذ الظهر. الظهر البنات كما قلت لكم الا بغيتو تخليوه حتى هو فيه القطعة غتخليوه بحال ما هكا وغتقطعوا القطعة ديالكم حتى هي غديروا فيها plié. الظهر من الاحسن تكون فيه غير plié وحده اللور. المهم البنات اللي بغات دير القطعة اللور راه كديرها، كتقطع من هنا وكدير غير، ولكن غالبا اللور كتكون plié وحده، يعني هاد العرض اللي عندكم هنا كديروا plié وحده وكتلصقوا الدوفه ديالكم. انا هنايا غادي نخدم الدوف، يعني غنرجع الظهر عادي، غنرجع هنايا غادي نهبط يعني المقاسات ديال اللي خادمه عليها. هنا عندي 28 في الصدر، عندي 27 في الحزام هي هذه، هنا غنهبط ب 28 وغندير لعبات الحوض، عندي 32 في الحوض. صافي غنخرج التراسيه ديالي. دابا البنات النقطة اللي غنعاود نغير هنا هي الطول. انا النبلوله ملي عبرت الطول وزدت عليهم عبرت 3 سنتيم ديال الملاقيه، حيت الامام عندي فيه الملاقيه. دابا هنا الظهر يعني غنعاود نشد العبار ديالي في الظهر وغندير العبار الاصلي اللي ديال مولات البياسه. عندها متر و28، يعني غنعاود ندير متر و28 غنطراسيها، وغادي نخلي هذيك 5 سنتيم اللي خليت ديال التكفيفه، يعني ديك 3 سنتيم اللي زايدة في الامام غنحيدها من هنا من التحت، من هكا غتجيني كي الضوفه كي الظهر. صافي هكا دابا ملي غنطلاقي الامام وغادي تنقص ديك 3 سنتيم راه غيرجعوا قد قد. صافي هذه هي الضوفه والظهر فصلناهم. صافي هنا غادي ناخذ الثوب اللي بقى ليا غنطوي بحال ما هكا، يعني ما كنطويش حتى الاخر، كنطوي القياس ديال التركيز باش هكا كنخليو داك الثوب اللي من ليها كنخدموا به الاجزاء الاخرى اللي باقا لينا. هنايا عندي في التركيز 27. صافي هنا طويت بزاف، تقدروا نتوما تزيدوا لهي، تقدروا ترجعوا هنا. صافي غنهبط ب 12 سنتيم، غنجيب ندير التركيز ديالي هي 27، هي 27 هنا 27 مقسوم على جوج هي 13.5. غنطلع بسنتيم بشكل دائري ونرجع لطراسي هنا. هنا البنات غنهبط على هذا الخط، غنهبط بسنتيم وندورها بشكل دائري هنا ونطلقها هنا. صافي هنا غنهبط بواحد 13 سنتيم تقريبا وندير عبار الدراع، عندي فيه 18 سنتيم الدراع. طولت لكم 56، عندي طولت لكم 56 وغنزيد عليه واحد 4 سنتيم يعني ديال لاستيك، موديل فيه لاستيك. طولت لكم ديما كنشدو عبار ديالنا حتى لحد هنا، من بعد غنزيد انا عبار لاستيك هي هذيك باش كتجي ديك الكشكشه، ما تشدوش العبار حد هنا، حيت لا شديتو حد هنا ودرتو لاستيك كتجي بحال قصيرة شوية، ديما العبار يكون حد 56 ها هي، وغنزيد عليها واحد 4 سنتيم ديال لاستيك اولا 5 سنتيم بحال هكا. صافي هنا غادي ندير 18 سنتيم ونوصل ال tracé ديالي بهذا الشكل هذا. صافي هذا هو الكم ديالنا. غنجي غناخذ مثلا هاد الطول هذا، غادي ناخذ السير ديال القب نقاد. انا هنا رجاني طويل السير، جا طويل، انا غنقص منه ما نخليش بهذا الطول. شي غنخليه هو على جوج، غندير 50 سنتيم، يعني على جوج غندير 50، غندير 60 سنتيم باش يجي شوية هابط، يعني بحال على واحد فيه متر و20، ماشي هي هذيك متر و20. الطول ديالو هو هذا السير ديال القب. دابا عاد غنفصلوا القب ديالنا من هنا. يعني القب البنات بغيت نفصلو، شتو يعني بقى ليا الثوب، بغيت نفصلو مسدود يعني من هاد الجهة نفصلو من هنا، بغيت نفصلو محلول غنفصلو من هنا، وهنا غنفصلو باش يبقى ليا مسدود من هاد البلاصة. غنجي غنعبر من هاد البلاصة الكبيرة القب. بالنسبة للقب غندير 40 سنتيم في الطول من هنا، وهنا ما غنديروش مدوبل، يعني ملي ما كنكونوا ما غندوبلوش كنخليو واحد 4 سنتيم ديال شو، يعني هنا بحال ما هكا بنات. يعني ديما الا كنت غندوبلو ما كنخليش هاد 4 سنتيم نيشان من هنا لهنا كتكون عندي 24 سنتيم. الا كنت ما غندوبلوش خاصني نخلي بلاصة الكفافه عاد من هاد ال tracé هادي 24 سنتيم. هنا غنجي لهاد هنا وغتكون عندي 30 سنتيم، ها هي 30 هنا على هاد الخط، ومن هاد ال tracé هادي لهنا تكون 24 سنتيم. صافي تلاقات ليا هنا البنات، يعني نخلي 4 سنتيم ها هي، ومن هاد 4 سنتيم لور 28 سنتيم. يعني هاد القاعدة البنات تقدروا تفصلوا بها جميع العبارات، القب ديال اي عبار كيجي مزيان. الا كانت عريضة بزاف وبغيتو تزيدوا مثلا في الكتف، عندها كتف 46 غتقدروا هنا عندها 46 غتقدروا هنا ديروا 43، وهنا غتهبطوا ب 33. صافي. من العبارات من هنايا راه 24 ديما 24، حيت التقويره ديال الامام والتقويره ديال الظهر ما كيختلفوش. صافي هنا النصف ديالو بحال ما هكا، غنخرج بواحد سنتيم وغندخل بسنتيم. صافي بهذا الشكل هذا. هنا فصلنا القب. بالنسبة للسير ديال القب هو هذا. صافي بقاو ليا غير الجياب. هنا غنفصلوا الجياب. بالنسبة انا باقي عندي الثوب وافي، هنا نطوي على 2 وغنزيد نطويه على 4 باش هكا نفصل 4 الجياب في دقه. الا كان عندكم نتوما الثوب يعني بقات لكم بلاصة هنا وبلاصه هنا، فكتفصلوا كل جيب من بلاصة من هذيك من l'espace اللي عندكم. بحال دابا هنا البنات باقي يدير ليا الجياب، شتو انا هنا شريت ليا الثوب كافي، غنطويه بحال ما هكا. الطول اللي عندي هنا تكون شي 28 بحال هكاك، ها هي 28 مزيانه، 28 من هنا لهنا ما بين 17 18 سنتيم كيجي الجيب مزيان، ما بين 15 حتى 18 سنتيم هكا كتجي الجيب ما كبيرش وما صغيرش. هنا غندير 17 سنتيم بحال هكا بشكل دائري، وكنرجعو بهذا الشكل هذا. تقدروا ديروا صغر من هاد العبارة على حساب نتوما الثوب اللي شاط لكم. صافي انا غنحل الجياب. هنا البنات كيف ما كتشوفوا دوبلت الثوب على 4، يعني عندي 4 الجياب. الجياب راه في الموديل جاو ما باينينش، مدفونين وجاو في الجنب في الملاقي. هنا عطاني 4 الجياب، شفتوا كل جيب كيشوف خوه. صافي البنات بالنسبة للفصاله حنا كملناها. قول لي فين كملناها؟ باقي ما كملناهاش، باقي عندي البنات هنا خاصني نفصل القطعات ديال الصدف ديال الامام. نطوي الثوب بحال هكا، ندير ليه في العرض ديالو، ندير واحد 3 سنتيم في العرض اولا 4 سنتيم البنات في العرض كما شفتوا طويتو على 2، وغندير 4 سنتيم بحال هكا وغادي نقطع. بالنسبة للطول، طول نفس المسافة ديال الامام، يعني البلاصة اللي غيتلاقى بها. شفتوا هذا العبار هذا نفسه عندي 17 سنتيم، نقدر ندير 20 سنتيم بحال هكا. المهم قد ما اللهم يجيني وافي ولا يجيني صغير. البنات انا بالنسبة للعرض ها هو نعاود نتاكد لكم العبار اللي درت، بحال جات فيها 9 سنتيم في العرض، 9، والطول 20 سنتيم. هذه هي القطعة ديال الامام. صافي هنا نكون كملت الفصاله ديالي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ما تنسونيش من like والاشتراك في القناة والتعاليق ديالكم. شكرا لكم بزاف اللي وصلتوا حتى لهنا. هنا نقول لكم بسلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله. المهم ملي نحط الخياطة ضروري كنحط الرابط في اول تعليق. يلا السلام عليكم.